ما كنبغيش نعرف دراري بنات اخوان، وحق الرب كمية الحقد اللي في بنادم اللي في العالم كامل، وما عمري شفت الكمية ديال الحقد ديال واحد خونا اللي دخل واحد النهار لدارنا وكلا دارهم وكليت. انا تندير بداكشي اللي كليت اللي قداتو الوالدة ديالو، وكندير بالوالد ديالو، وما كنبغيش نعفاط ونوراك وسميتو. تقول اجي نجرو شي جهة اخرى زوينة، يمشي يبني شي حاجة، يدير حتى هو شي startup. تيجي بنادم غادي يقول لك بالدليل بالدليل. اين دليل عندك الصاد؟ الا عندك الدليل اجي ندوزو للمحكمه، ذكرني بسميتي، قول لي سيمو لايف انت عندك سيتات البورنو، ولا ذكرني بسميتي هكا، واجي ندوزو انا وياك للمحكمة ورينا الدليل. هذاك واحد كان هاكا ال site واحد ال période، كاين شي واحد حل site تاع البورنو سيمانه ولا جوج سيمانات ملي كنت كنقرا في ال sixième، في ال sixième ماشي الباك، في ال sixième كنت مريزيرفي ال domaine بسميتي اللي مشى ليا، لان ما كانش عندي باش نخلص ديك الساعة، وعندي ال dossier، حاط dossier، داير انا dossier لهاد خونا هذا. هو اللي انا مقصحك معذبك. اش درت معاك الصاط؟ اش درت معاك الصاط؟ راه بعض المرات كيكونوا شي حوايج في الحياة كنفهموهم غلط. يقدر انت في واحد المرحلة الحياة كنا تفاهمنا غلط، باش تبقى تتصل بواحد اختنا اللي هي كنحترمها بزاف، اللي هي حنان امجاد، في واحد الوقيته تبقى تقول لها لا ما تكونيش مع السيمو لايف، لا راه السيمو لايف نصاب. انا راه حنان امجاد راه صديقه ومن سنين ما شفتهاش، وتبقى انت تتصل بها وتعاود لها هاد القصص هادو وداك الشيء، لا وما تمشيش معاه. فين حنا كنا مسافرين صاحبي، كنا غاديين لواحد l'événement في تيزنيت، ودارت السنين وجات قالت لي راه امين اشنو قال لي عليك، اشنو قال لي عليك، اشنو قال لي عليك، وتعاشرت معاك دابا عامين وما لقيتش فيك الا ولد الناس. انا ما عرفتش كاع هادشي راه كيطرا من ورايا بزاف د الحوايج، ماشي غير معايا هي، ماشي غير معايا هي. نفس القضية كنتي درتيها مع سهيل الشاديني. شفتي معايا سهيل الشاديني في شي ستوريات اشنو درتي؟ زعما انت الو خويا رد بالك من السيمو لايف، عندك السيمو لايف. حاقد ولا ما حاقد؟ حاقد. على انا ما باغيش نحقدك، علاش انت حاقد؟ واش كاينه شي حاجة؟ اجي نفريو لهذا الحساب هذا، ولا جبدني بالسميه خلينا ندوزو للمحكمة صافي نفرقوش، ماشي وا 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 هذاك لا ما نقول لا قول سميتو، قول سميتو وحقدك صافي قولها. الو عندك سيمو، دازت السنين، الرجولة هي اللي كتبقى. دازت السنين وجا ريح معايا قال لي اخويا السيمو، كان اتصل بيا امين ديك الوقيته قال لي 1 2 3، ولكن اخويا على مر السنين داز بحالو بحال حنان امجد، قال لي على مر السنين داز خويا ما شفتي كاين لا الرجولة صافي، وهذا الشيء اللي كاين. وعلاش اخويا انت كدير هاد الخدمة الخبيثة ديال كتبغي ديما تهدم بنادم وتحفرو؟ انا ما عمري قلت هاد الهضرة، وكتبقى كتقول شي حاجة في اللايفات ما عندها لا راس لا رجل. واش عندك معايا شي حساب شي مشكلة؟ اجي ندوزو للمحكمة، ندوزو للمحكمة، دعوه قضائية كذا داكشي نقي، واللي عنده شي حساب ياخذو. اما هاد طا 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 طا، انا كنحاول نصنع منك راجل، كنحاول تنقول لك امين واش عندك شي مشكل معايا؟ واش علاش داير لك هاد الحقد هذا؟ علاش انا محقدك؟ راه كلشي ولا عارفك حاقد. قال لك تجيو عندي كتقولوا لي انا حاقد، لا لا حاقد اصاحبي، راه باينة في وجهك اصاحبي حاقد. ما كتحاولش تصنع شي حاجة، كنحاول انا نصنع منك راجل، كنقول لك دور دور الصاد، نساني انا دور، سير صنع شي حاجة تستافد منها الامة، يستافد منها المغرب، وراه في يديك وراه عندك potentiel. وكنقولها ما مرة ما جوج كان داك ال potentiel ما شفنا منه والو. كنقول لك يا ودي الله يهديك، دور شي جهة اخرى، اجي نفع هاد الامة، اجي تنمشيو حنا كنخدمو حتى كنخدمو. انت شنو مريح مريح وكتجي تبغي تكلاشي الخدمة اللي درنا وما كتكلاشيهاش بصح، كوني كتقول هي الحقيقة والله تنحترمك، ولكن ما تقدرش. راه كتبقى كتقول بزاف ديال الهضرة اللي كون هي كتكون حقيقة نجلس ونتناقش معاك وتعجبني. المشكلة كتقول شي حاجة ما كايناش. داو جوج ديال الناس، دينا 5 ديال الناس، ما ديناش جوج ديال الناس. وكنتمنى انت تدي واحد تجلسوا معاك وتصرف عليه وتقابلوا وتعلموا شي حاجة وتسجل ديك l'expérience، تقول لهم ها انا خديت هذا المواطن ها كي كان ها كي رديتو. ما كديرش وكتجي كتبغي تهدم كلشي. دينا 5 وهاد العبد هذا هو اللي صرف عليهم، والعبد هذا هو اللي تكلف بكلشي، ودوك ال5 تجي كتبقى تقول وقال لك دوك الجوج، انت في راسك هي جوج، انت ما في راسك ما يتعاود. ودوك الجوج قال لك داروا ملاير، داروا millions of dollars، هكا كطلع في اللايفات millions of dollars. حنا قلنا millions of dollars، حنا قلنا فرعون نهار دخل وكلشي راه لحقاش حنا كنعرفوا واحد النهار ممكن تستدعونا للتحقيقات ولا شي حاجة. قلنا دخل ب5 المليون هي اللي دار، وعندنا كلشي عليه الادلة. 5 المليون مغربية، 5000 وشي حاجة الدولار، الثاني دار شي 3000 وشي حاجة الدولار، الثالث واش 3000 وشي حاجة. كنا مشاركين كلشي وراه باقي كلشي كاين. ونهار بدينا التحدي، الناس اللي متابعه معنا التحدي، قلنا الهدف هو نجيبوا خمسة ديال ولاد الناس ويوليو يدخلوا اكثر من 10000 درهم. تنقول لهم انا كنتحمل المسؤولية في 10000 درهم، والهدف ديالنا من التحدي هو نصنعوا واحد المواطن يريح في دارهم من بيتهم مع والديه ويخدم ويدخل اكثر من 10000 درهم. ما عمر قلنا millions of dollars. حنا ما كنبيعوش العجل، حنا ما كنبقاوش طاطا طاطا، على حقاش ممكن واحد يجي يشدني من هضرتي. واحد النهار غيشدني شي واحد من هضرتي يقول لي اجي هاد الجملة هادي تبتها لي يا خويا، عطيني عليها ما يفيد، بحال الجملة اللي كنضل تنقول. حنا COD Network كدير ملايين الدولارات كل اسبوع وكنحولوهم للناس مغاربة وجزائريين ومصريين. واش ما يمكنش يكون التحقيق معايا في هذه الجمله؟ ممكن. علاه تنقول داكشي؟ علاش كنقد كنديروا ملايين الدولارات كل اسبوع في COD Network وكنحولوها لمغاربه وجزائريين ومصريين وباقي الدول واغلبهم مغاربه. يعني حنايا، ماشي انايا بوحدي، هادشي اللي كنتمنى تمشي تصنع حتى انت شي team ودير شي شغل كبير تفيد هاد البلاد. الحمد لله مخدمين. انت اش مخدم؟ شكون اللي مسجل في ال CNSS؟ شكون اللي مخدم؟ بغيتي نعرف اش انا وظائف خلقتي في هاد البلاد؟ اشنو درتي في هاد البلاد؟ ما عطيتي والو لهاد البلاد. راه عطيتي يا صاحبي 90% هضره. راه ممكن دير 90% انجازات، 10% هضره، ولكن عطيتها الهضره. ال potentiel ديالك ممكن تضربني انا في 10، ولكن ما ضربتي حتى لعبه. ها هي ال COD Network، الحمد لله اليوم في اكادير مخدمه اكثر من 300 الناس. ها هي يوكان اللي كتضل كتشكى عليها، ها هي في الرباط مخدمه من احسن الكفاءات في المغرب، شي كدا و50. انت اشنو خدمتي؟ انت اشنو درتي؟ انت شحال كيدخلوا معاك الناس؟ ما بغيتش نقول والو لان باقي كنتسنى منك الخير، ما باغيش نحطمك، لان ديما تنقول هذا السيد هذا واحد النهار غادي ديال الله. خويا امين، فوتني، دور ال parabole شي جهة اخرى، سير صنع، سير صنع كيما صنعنا، سير دير شي حاجه.